لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. أحمد ربي وأشكره على نعمه الظاهرة والباطنة ما علمنا منها وما لم نعلم، حمدا وشكرا كثيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الأسماء الحسنى والصفات العلى، لم يزل ربنا سميعا بصيرا. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله بعثه الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله حق تقواه والزموا أسباب رضاه واحذروا أسباب ما يسخطه ويأباه. أيها المسلمون، عظموا نعم الله عليكم بما رحمكم الله به وأعانكم عليه من الطاعات وصرف عنكم من السيئات، فكل طاعة لله رحمة من ربكم، وكل معصية عصم الرب العبد منها رحمة من الله. قال تعالى: ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك، فالحسنة منة من الله من جميع الوجوه، والسيئة بسبب العدل والله قدرها عليه. فليفرح المسلم بالطاعة وترك المعصية، ففي ذلك الثواب والنجاة من العقاب. والمسلم مهما تقرب إلى الله فلن يدخل الجنة بعمله. قال صلى الله عليه وسلم: لن ينجي أحدا منكم عمله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا، إلا أن يتغمدني الله برحمة. رواه البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة. قال الله تعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون بالسراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. عباد الله، صلوا وسلموا على سيد المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارض عنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين والشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك أبدا يا رب العالمين. اللهم تول أمر كل مؤمن ومؤمنة، وتول أمر كل مسلم ومسلمة، وارفع الشدائد والكربات عن المسلمين، وأبطل خطط الكافرين والمنافقين التي يكيدون بها الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. يا قوي يا متين، اللهم احفظ ذرياتنا يا رب العالمين من شياطين الإنس والجن، ومن شرور أنفسنا، ومن سيئات أعمالنا، واغفر لأمواتنا وأموات المسلمين، وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم احفظ بلادنا من كل شر ومكروه، ومن كيد الكفار وشر الأشرار، واحفظ جنودنا. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى. اللهم وفقه لهداك واجعل عمله في هداك يا رب العالمين.
ووفقه لما فيه صلاح البلاد والعباد. اللهم أعنه على كل خير، ووفق ولي عهده لما فيه رضاك يا رب العالمين، وأعنه على كل خير ولما فيه الصلاح والفلاح. اللهم بعزك وجلالك وقدرتك احفظ المسجد الأقصى من عدوان الصهاينة. اللهم احفظ المسجد الأقصى من عدوان الصهاينة ولا تسلطهم عليه يا رب العالمين ولا على أهله، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تسلط الصهاينة على فلسطين، اللهم لا تسلط الصهاينة على فلسطين، فأنت القوي القدير القوي المتين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم